السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى متابعين، ازيكم؟ وحشتوني. لازم نتعلم إن الابتسامة صدقة وبنؤجر بيها، ست أو رجل. لازم يكون وشك مشع و... و... وكله رحمة وكله طيبة وبيشع تفاؤل وبيشع. ده من علامات الإيمان. اوعي تفتكري ان العبوس والوش المكشر والعابس ان الناس هيقولوا دي في كرب الله يكون في عونها، دي مش حد هيقول. انت بس بتاخدي سيئة لان عدم الرضا باين على وشك. لازم تتفائلي، لازم تقولي في رب كريم مهما يجيني من طعنات من البشر ومن الحياة ومن الفلوس، في رب مطبطب عليا. ما تبصيش للناس وقولي كلمة الحق. اي ست واي راجل واي طفل قول كلمة الحق ولو هتضرك. انتوا هتلاقوا في الزمن ده الناس اللي بيقولوا كلمة الحق هم اللي بيتهانوا وهم اللي بيتعمل بلاغات في اكونتهم، مش المنحلات. بالعكس، المحترمات ما بتعملش بلاغات في الاكونتات المنحلة، لان المحترمة او الست القريبة من ربنا مش بيبقى هدفها اذية الشخص المنحل، بيبقى هدفها انها تاخد ثواب وتؤجر بالشخص اللي بيأذي نفسه بالسيئات. لكن الاكونتات المنحله لما الواحد بيخش يقول كلمه حق، تبص تلاقي يعملوا بلاغات، تبص تلاقي يستفزهم بالكلام، تبص تلاقي ينوم. ليه؟ طب ما نقول إن ما كانش في حد. يعني انا بقول وجهه نظري وانت بتقول وجهه نظرك وانت بتقولي وجهه نظرك، ما عجبتناش بننهي الكلام. ربنا يهدي، بننهي الكلام ربنا يهدي. بس ما تنصروش ابدا الحاجه الوحشه على الحاجه الحلوه، مش الحلوه كشخص، لا. الصفات الحلال باين والحرام باين، وده باين صفاته. لما نيجي نقول ما معنى كلمة طيبة، لما يقولوا الإنسان ده طيب، معنى كلمة طيبة يعني ما بيأذيش واحد اتنين بلسانه. أول ما بيطلع وبيأذي الناس بلسانه، ده ما يتقالش عليه طيب، ده يتقال عليه أهبل وعبيط، لأنه مش عارف يتحكم في لسانه. مش عارف يتحكم في لسانه، لأن اللسان هو اللي بيدخلنا الجنة وهو النار، مش الشكل. اللسان هو اللي بيدخلنا الجنة والنار. عشان كده دايما اقول الماسك على دينه جمرة نار، واذا بليتم فاستتروا. يعني اللي بيجهر بالمعاصي بيشتم في لايفات يا جماعة او بيرقص او ايه الدنيا دي اللي انت عامل تاخد فيها معاصي؟ يا تستاهل قوي كده؟ وهل انت مبسوط؟ انت بتعمل اهو معاصي، انت مبسوط؟ انت شايف ان انت خدت مكافأة كبيرة من الدنيا؟ اللي خلى اللي ماشيين على الصراط المستقيم ما خدوش المكافأة من الدنيا، انت هتاخدها؟ ربنا يمهل ولا يهمل، هيروح مديك على دماغك على طول. اما اللي ماشيين على الصراط المستقيم اللي بياخدوا طعنات دول، ده ربنا هيديهم حاجه جميله اسمها الصبر. مديهم حاجه جميله اسمها الصبر، مش عندك انت، مش عندك. فلازم كلنا نتصدق بالكلمه، بالابتسامه، ولازم مخارج الفاظنا تبقى محترمه. واذا بليتم نستتر، مفيش حد يجهر بمعصيته عشان ما تبقاش اسمك ناشر للفجور عند ربنا. الحاجة الأهم، كل واحد يقول كلمة حق ولو هتأذيه. كل واحد يا جماعة يقول كلمة حق ولو هتأذيه، يا بختك عند ربنا. حتى لو اتقفل الاكونت بتاعك، حتى لو عملوا فيه بلاغات، ما يفرقش معاك. انت طالع بحاجة لله، واللي بيطلع لحاجة لله ربنا بينصره ولو بعد حين. شكرا جزيلا.